يسعد صباحكم، كيفكم؟ عندي هيدي المعكرونة فينا نعمل فيها لازانيا، بس أنا حأعملها اليوم بطريقة جديدة، بتتقدم باردة. رح أحشيها خضرة، ملفوف أبيض وملفوف أحمر وبصل. آخر شي بنحشيها وبنحطها بالصحن وفوقها صويا صوص وسمسم. هلا بدنا نحط شوية زيت سمسم، ما تكتروا لأنه كتير قوي زيت السمسم. وحطيت بصل مفروم من قليون كتير منيح، وفرمت هون ملفوف أحمر وملفوف أبيض. بس دبلت البصلة رح نحط الملفوف ونقليهم مع بعضهم. ما بنحط ملح لأنه الصويا صوص فيه ملح. وهلا هي المعكرونة سلقتها شوي، وهلا بدي احشيها بالخضرة اللي أنا عملتهم. وهيك حشيتهم، وهلا بنحطهم بحي اللاجات بدكم تحطوه للتقديم. واخر شي بس خلصتهم بدي احط فوقهم الصويا صوص. بتاكل بارد كتير طيبة وغريبة، يعني اول معكرونة بتتاكل بارد غير المعكرونة بلبن. وحطيت اخر شي على وجهن سمسم. صحتين وهنا.